فهمنا بقى يا سيدي من الاول ايه هو الشخير ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اولا الشخير صوت ذبذبه بيطلع اثناء النوم. ايوه. بيطلع اثناء النوم اول لما العضلات تبدا ترتخي. الصوت ده بيحصل لما الهواء يعدي في مجرى التنفس ومجرى التنفس يبقى ضيق. ايوه. ممكن مجرى التنفس يبقى ضيق نتيجه ارتخاء العضلات بتاعه البلعوم، مسار الهواء لفوق، او يكون في اساسا سدد في مجرى التنفس دهوت، ومجرى التنفس دوت يزيد السدد لما الانسان يبدا ينام وترتخي العضلات دي. كل ما الصوت يعلى كل ده معناه ان الضيق في مجرى التنفس دوت عالي. ايوه. كان زمان يقولوا مثل ده نام مشخر، معناه ان هو يعني ايه، نايم نوم سعيد ومبسوط. بس هو اكشولي نام مشخر ده معناه ان هو في حاجه سد النفس وهو بيتنفس. تمام. يعني هو الانسان ممكن، انا يعني لاحظت يعني لما حد من ولادي مثلا يبقى عنده زكام او نزله برد ابص الاقيه صوت شخيره عالي، بعد ما يخف يروح. تمام. طيب امتى بقى انا اعتبر الشخير في حد ذاته ده مرض او حاله محتاجه تدخل؟ بالظبط. هو اي صوت بيطلع اثناء النوم مش لازم نعالجه. يعني لو واحد بيشخر صوت، يعني عندنا برضو على الشاشه شرح بسيط كده دياجرام. بالظبط. هو ده زي ما قلنا ان هو الانسان الطبيعي لما يجي ينام بيبقى فيه تون دوت، معناه ان العضلات اللي بيبقى فيها قوه شويه تحافظ على مجرى التنفس مفتوح. العضلات مشدوده. انما لو رخرخت ابتدى يضيق مجرى التنفس والهواء يعدي في مكان ضيق زي ما هو باين كده، فيعمل الصوت، يحصل الذبذبه في سقف الحلق او في اللسان او في اي حته في مجرى التنفس، ويؤدي الى الشخير، الصوت. بالظبط. تمام. ساعات بقى الموضوع يزيد عن كده هوت، ان الضيق دهوت يتحول الى انسداد كامل في مجرى التنفس. ايوه. في الحاله دي الانسان يبطل يتنفس، الهواء ما يخشش، يتوقف التنفس. توقف التنفس اللي بنسميها الابنيه. الابنيه، او اللي هو اختناق او انسداد التنفس اثناء النوم. ودي حاجه خطيره. ودي حاجه خطيره. ده مرض بقى. ده بقى مرض بقى، وحاله تخوف يعني.